عسلامة. جيتكم اليوم بنوفيل غوسيت. راح ندير معكم لي صابلي اللي حطيتهم لكم هذاك النهار وطلبتوهم لي في لاشين تاعي يوتيوب بليزيور فوا وراح نديره لكم اليوم. فوالا لي صابلي تاعي واش فيه؟ عندي هنا 150 غرام نتاع زبده، عندي 4 مغارف معمرين مليح معمرين بومبي نتاع سكر غلاس، عندي مغرف تاع نشا، عندي عظمه، عندي ان ساشي تاع فاني، وعندي مغرف نتاع زيت، بيان سور الزيت نتاع الماكله اللي نطيبوا به. هذا كامل نلمو مع بعضه ونشيحوه بالفارينه. حطيت 150 غرام تاع الزبده، نحط عليهم المغرف تاع الزيت، نحط عليهم 4 مغارف معمرين مليح مليح سكر غلاس، لو ساشي نتاع لا فاني باش يبارفومي لي بيان سور الغاتو تاعي، المغرف تاع ماكله معمره مليح اوسي نتاع نشا، والعظمه، ونخلط كلش مع بعضه بالباتور. اللي ما عندهاش باتور ولا ما عندوش باتور تنجموا تستعملوا يديكم، تنجموا ديروا بيديكم. المهم تكون الخليط هذا لو ميلونج اللي راح ديروه يكون فريمون مخلط مع بعضه او بوين اللي يولي لنا اون سورت دو كريم. ولازم الزبده تكونوا خلطوها بيان افون، خرجتوها بلوتو من الفريجيدير بيان افون باش تجيكم طريه وتعاونكم كي ديروا الكاطو تاعكم. بعد ما خلط كلش انا راح نشيحوه بالفارينه. الفارينه ما نقدرش نقول لكم قداش نحطوا، المهم حتى تجيكم اون بات تكون لا هي جاريه لا هي يابسه ياسر، سورتو با ديروا اون بات يابسه في لي صابلي تاعكم. ولو بوت نتاع الزيت اللي نحطوها احنا باش يقعد لنا ديما الصابلي يقرمش. بعد ما حطيت الفارينه انا جو بونس حطيت لا كونتيتي اللي نسحقها، مانيش راح نزيد ولا نقص، تفاصيل ما نجمش نقص سي ترو طار. نخلط كلش مع بعضه حتى نتحصل على اون بات تكون لا هي يابسه لا هي جاريه كما قلت لكم، اللي رايحه نحطها في ان بلاستيك ونخليها ترتاح ابوبري ربع ساعه 20 مينوت لو طون اللي نبريباري انا البلاطو اللي راح نطيب فيه. نحطها على جنب. درك بعد ما ايطاليت لاباط نتاعي، كي ديروا لاباط تحلوها نتوما ماذا بكم ما ديروهاش خشينه، ديروها ابوبري 2 ملم با بلوس. وراح نستعمل هذا لو مول هذا اللي راح نقص به. بيان سور الصابلي فيه زوج طبقات، الطبقه اللي من تحت راح تكون سامبل خلاص ما فيها والو، الطبقه اللي من فوق راح تكون مرشومه تكون فيها ام بتي ديسان. الاولى تنحى سي طون ميو. لا بارتي اللي لتحت كيما تشوفوا راح ندير جوست لو ريكتانغل هذاك بالتشرشيف سي تو. هذه سي لا بارتي اللي راح نديرها من تحت. كي ندير لا بارتي اللي من فوق بيان سور راح تجي مزينه. كيما تشوفوا المول هذا فيه زوج جهات، فيه جهتين، جهه تكون فيها ان كرو و سامبل، وجهه فيها هذاك لي ستري فيها تشرشيف. هذاك انا خيرت الجهه الثانيه اللي مشرشفه شوي. فوالا حطوها في الفارينه، اون سي جامي ما تحبش تطير لكم ولا تطبعوا الكعبه الاولى وتحطوها. وماذا بكم كي ديروا قد المرشوم قد السامبل، صديق قد الكعبه اللي من فوق قد اللي من تحت، كم ساعه ما يضلش عندكم الزايد. ندير لكم الكعبه الثانيه. نحط ومن بعد نهبط لي من فوق باش تترشم الكعبه، نزيد نخرج ونحي الكعبه تاعي. فوالا هذه نكمل الكعبات كامل ونرجع لكم. لو بلاطو تاعي ها واجد، الفور سخن. طيبوه على 160 دوغري 160 درجه ولا 150 نتوما والفور تاعكم 150 ولا 160 دوغري با بلوس. يطيب ربع ساعه حتى 20 مينوت، ما تخليوش يحمر فو با، خاطر الاحمر تدخلوا طعم تاع الحريق. درك واش رايحه ندير؟ عندي راح ندير اون فارس انا
لي نلصق بها الكعب. عندي الزبده، انا هنا درت لي غير كترت الزبده، كترت من لا فارس. الوغ درت الزبده ودرت معاها لا كونفيتور، نخلطهم شويه مع بعضهم، الزبده مع لا كونفيتور دابريكو. ودرك راح نزيد عليهم مغرف معمره مليح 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 نتاع سكر غلاس، ونعاود نباطيهم مع بعضهم يتخلطوا مليح حتى نتحصل على اون كريم اللي راح نلصق بها الكعب. الوغ مالوغوزمون انا الكاطو تاعي خليته سحيت عليه حتى حمار شويه، انا ننصحكم ما ديروش كيما درت انا. الوغ درك راح نحكم الكعب نلصقهم من بعضهم. كي تلصقوهم ديما لصقوا على الجهه اللي من تحت، الجهه اللي طابع لها الكاطو من تحت باش ما تجيكمش بومبي. دونك نحكم لا فارس هذيك اللي درتها انا بالزبده ولا كونفيتور والسكر، انا ديما نديرها كي نلصق وتجيني على الكيف. لا كونفيتور انا درت بكونفيتور دابريكو، نتوما ديروا لا كونفيتور اللي حبيتو نتوما، وبيان سور ما تحطوش ياسر كي تلصقوا، ما تكتروش كوم ساعه كي تعبزوا على الكعبات في زوز ما تخرج لكمش لا فارس على الجناب، ميم كي تعودوا تاكلوه ما تخرج لكمش. فوالا ندير اون دوزيام نلصق لهنا، كترت من تحت شوفوا كيفاش خرجت لي. فوالا فو با تكتروا نتوما، جوست تلصق الكعبه سي تو. فوالا درك واش رايحه ندير، حكمت هذه الصفايه حطيت فيها السكر غلاس ورايحه نسوبودري الكاطو تاعي من فوق. على دريو عليه مليح السكر كمسا بكله يتقاس كل بالسكر، سورتو الحواف نتاعو لي كوتي تاعو فوالا يتقاسوا مليح باش يجيكم مزين بيان بيان. هلا تري بيان. درك نحكم هذيك لا بوشادوي، يعني بتيت بوشادوي حطيت فيها لا كونفيتور دابريكو، نقصها شوي. انا قصيتها ومن بعد قعدت نقص درك تشوفوا باسكو عذبتني لا كونفيتور فيها الكعب ياسر، فيها تش تاع المشماش، دونك قلقني. الوغ كي ديروا ماذا بيكم تنقصوا لا كونفيتور من داخل. شوفوا الكعبه هذه كيفاش تجيني بيان، لا كونفيتور لصقت فيها على الكيف ما عذبتنيش. فوالا لا دوزيام تاع لي ما فرغتهاش اسي من السكر من داخل، سورتو فداك لو بتي ترو اللي عمله لي المول الطابع اللي درت به قاعده تطير لي. انا نديرو هي لا كونفيتور تلصق في السكر وتطلع، الكعبه الثانيه كيف كيف. دونك نقصوا شويه كيما تشوفوا هنا فيها الكعابر هذيك فيها البتي مخصو تاع المشماش عذبوني لهنا. درك تشوفوا كي تطلع لي هذه ما شوفوا هنا يلصق فيها السكر، دونك نتوما حاولوا تنقصوا السكر من داخل في لو ترو برك الجناب خليوه كيما راهو. فوالا الوغ الكاطو تاعي ها واجد، ان شاء الله تاكلوه بالصحه والهنا. كي ديروا قهوه تفكروني ونقول لكم صحه قهوتكم، ونتلاقى معكم ان شاء الله في غسات واحده اخرى، ونخليكم على خير وعافيه وفي الامان.